تحياتنا للجروب شلا قلع لحسين النوري. هاي العيون حسين النوري، اثنين نواذير، اثنين كساري، اثنين شامل، كله اثنين، بس اثنين شاي لا ماكو، اثنين شاي ماكو. سيد حسين، تحياتنا من الشمال للجنوب. هاي النوادير لازم تصيد، ناظر وياك تصيد، ما وياك انا بس زوج بس نخلص. اثنين مو اثنين، كلهن الباكيت. اثنين لو كان 22 طلقة. مو اثنين، 22 طلقة بربشين، كل ساعة نحط عتاد ونرمي، نحط عتاد ونرمي. شنو الموضوع ما دخنا، هو يلا طاحن بالعاتنا خرزة. العيون القروبات العراق شلع قلع. القروب حسين النوري خصنص، الحسين النوري قاعد اسوي له مقطع وسويت لك مقطع سيد حسين. هاي لعيونك. يلا شنو هاي اليوم الصيد؟ هذا الصيد لعيون المتابعين قناته بالتوك توك. هاي العيون التوك توك شلع قلع. هذا شو يسمونه؟ احنا نسميه ابو شامل، انتم شو يسمونه ما ادري. هاي العيون المتابعين شلع قلع. اثنين نواذير، اثنين كسار بس مضمومات من الحضر، والعيون شلع قلع كل صيادينا بالعراق. ابو شامل هاي كلها بحله. هذا فحل، هذا فحل. من كم كيلو كله؟ هذا كل وحده بكيلو، كل وحده بطلقه، كل وحده بطلقه طاحن. هنا بس إن كنا اكو بعد ويانا كان سقطناه نسقط، بس شو نسوي بعد؟ بس إن سبحان الله رزق وين تروح؟ والله كريم. تحياتي.